مرحبا بكم يا سيدي ومقدمكم الميمون وتشريفكم ورعايتكم لحفل افتتاح الدورة 32 من دورات المهرجان الوطني للتراث والثقافة. مهرجان الوطني مكة سيدي يا حبيبي، حياكم الله. يلا نغني يا حبايب. الله جواب ولا جواب ولا نكمل. I'm from New York, coming here to visit Al Janadiriya. Wow! And I love Al Janadiriya and I love the Saudi people. يعد المهرجان الوطني للتراث والثقافة الجنادرية الذي ينظمه الحرس الوطني في الجنادرية كل عام مناسبة تاريخية ومؤشرا عميقا للدلالة على اهتمام قيادتنا بالتراث والثقافة والتقاليد والقيم العربية الأصيلة. كيف بدأت؟ في عام 1405 من الهجرة كانت انطلاقة المهرجان، وشهدت البداية أكثر من 250,000 زائر، وتجاوز عدد الزوار مؤخرا أكثر من 2 مليون زائر سنويا. وفي عام 1407 من الهجرة تقرر أن تنظم فيه وعلى مدى السنوات اللاحقة ندوة ثقافية كبرى، ولأول مرة جناح للصناعات الوطنية ومسابقة للطفل السعودي وعرض للأزياء النسائية القديمة. وفي عام 1408 من الهجرة بداية للمشاركة الخليجية، وأقيم أول معرض للكتاب السعودي. وفي عام 1409 من الهجرة أقيم أول معرض لوثائق الملك عبد العزيز رحمه الله. وفي عام 1419 من الهجرة تزامنا مع الذكرى المئوية لتأسيس المملكة العربية السعودية. وفي عام 1421 من الهجرة أقيم لأول مرة معرض مسرحي، إلى جانب إقامة 15 عرضا من مختلف مناطق المملكة. ومن أهدافها التأكيد على الهوية العربية الإسلامية وتأصيل الموروث الوطني ليبقى ماثلا للأجيال القادمة. التلاحم بين الموروث الشعبي بجميع جوانبه وبين الإنجازات الحضارية التي تعيشها المملكة، تشجيع لاكتشاف التراث الشعبي وبلورته بالصياغة والتوظيف في أعمال أدبية وفنية ناجحة. الحث على الاهتمام بالتراث الشعبي ورعايته وصقله والتعهد بحفظه وحمايته.